شست اكس راي. ده فتح كلام برضه. يعني مفيش حاجه من دي احنا ما بنعملهاش، طبيعه شغلنا. بيجي لك العيان اخدت الهيستوري بتاعته شويه معامل وشست اكس راي، صح؟ وبعدين نبدا ندخل في حاجات مور سوفيستيكيتد. يا ترى انا عندي اي سي جي اعمله سيمبل ولا ما عنديش؟ يعني لاتس هوب ان يكون في كل حته، لان الاي سي جي دلوقتي بقى رخيص الاجهزه انها تكون متوفره في كل حته. تقول لي ده الرايت سايد، تقول لي ده الليفت سايد، تقول لي دي اريثميا، تقول لي الهارت ريت كام، تقول لي البي ويف شكلها ايه. يعني الاريثميا سهله، هتقول لي الهارت ريت كام، فيها بي ويف ولا ما فيهاش بي ويف، في اتريال فلاتر ولا ما فيش اتريال فلاتر، في فايبريليشن، في كذا. يعني في حاجات كتيره نقدر نشخصها سيمبلي باي سي جي. وجهاز الاي سي جي يعني مش مفروض ان احنا نقبل ان نشتغل في حته ما فيهاش جهاز اي سي جي، لانه ارخص حاجه وموجوده في كل حته. طيب ايكو كارديوجرافي، هل هو متوفر عندك في المكان ولا مش متوفر؟ قولوا بصراحه. لا. في الحتت اللي انتوا بتشتغلوا فيها الايكو كارديوجرافي متوفر؟ لا. انا سامعه الاغلبيه بتقول مش متوفر. خلاص؟ يبقى دي مصيبه سودة. لان ده معناه انك هتنقل العيان. ها؟ او ما هو هتنقل العيان هتنقل الدكتور. لو انت في القاهره الكبرى هتنقل الدكتور. لو انت بره القاهره يبقى العيان اللي هيتنقل. لمجرد انك تعمل ايكو، فلازم اكبر كميه من المعلومات استخلصها من الاي سي جي. لان ما عنديش ايكو، فانا اكبر كميه من المعلومات هحاول استخلصها وكورليتد من الاي سي جي. فلازم نكون مذاكرين اي سي جي كويس. فهمتوا؟ لانه انا ما عنديش ايكو تحت ايدي. لازم يبقى البنفيت اوف داوت ان انا اشك ان عنده كذا من بس مجرد نظرتي على الاي سي جي. ايه الحاجه اللي اقدر اشخصها بالاي سي جي بمنتهى السهوله؟ ادوني اكزامبلز. ها؟ اريثميا يعني هارت ريت عالي معدي ال 180. ايه كمان؟ تشامبر زي ايه؟ يعني لو انا عندي رايت ونيونيت اهو جالك تحت ايدك، لو عندي رايت بس الاي سي جي كلها ده رايت دوميننت، ما مش لاقيه الليفت فنتريكل في الاي سي جي، شك في ايه؟ هايبوبلاستيك لاس. خلاص؟ ترايكاسبيد اتريزي والمونري اتريزي، صح؟ ما عندكش رايت، يبقى معناها رايت فنتريكل جي صغيره. يبقى مجرد الاي سي جي يوجهك ناحيه شويه دايجنوزيز معينين في الفتره الاولانيه دي. طبعا هعمل بالس اوكسيمتري، صح؟ لما اعمل بالس اوكسيمتري هعرف الساتوريشن وهعرف الايه؟ الهارت ريت. اوعوا تكونوا مش شارين البالس اوكسيمتري. شوفوا الشيخ دلوقتي بقى جزء مهم من شنطه الست. تمشي معاك البالس اوكسيمتري، اي واحد تشوفه تعد له الهارت ريت. احنا لسه هنقعد نعد 1 2 3. خلاص تعالى اما اقيس لك الهارت ريت. ما تقلعش الجاكيته، الهارت ريت مش محتاج تقيل. انا لو هتقلع البنطلون اوكي. هقلبها كده. الساتوريشن بتاعته ما شاء الله 99% والهارت ريت 90، يعني هو خايف مني. مش مني. ها؟ الهارت سو سيمبل، ثمنها 300 جنيه. تعالى هتتفضح. ليه هتتفضح؟ لان الهارت ريت في العادي واحنا قاعدين القعده الحلوه دي المفروض يكون 60. المفروض يكون عندك كاردياك ريزيرف. لو ما عندكش كاردياك ريزيرف يبقى عمرك ما لعبت كوره، خد بالك هتتفضح في القعده دي.
ماتش كوره دلوقتي. خدت بالك؟ البتاعه دي ب 300 جنيه. الصين ما خلتش، انا لما اشتريتها كانت ب 5000، دلوقتي بقت ب 300 جنيه. اذا كام؟ بس الهارت ريت بتاعك 100. شاي ما انا شاربه شايين وكافيين لا ما لعبتش كوره في حياتي. ما تمشيتش للناصيه. العربيه بتجيلك تحت البيت، شوف من هنا ورايح طالع تنزل تلعب، ما عندكش اي ريزيرف. ريلي نوت جود. والغريبه ان هتحتاج لو طلعت اس كتير اكتر من ال 90 انت المفروض تاخد اضرار. انت لازم تحصل الحركه. حد تاني عايز يقيس؟ هناخد بالكم. يبقى اذا احنا البالس اوكسيمتري ده بيجيب لي الساتوريشن بمنتهى السهوله، يعني ممكن الدكتور يحط في جيبه زي ما انا عامله كده اهو، مش محتاجه ان انا اروح محضن ولا لا اشوف اجيب جهاز ولا اجيب مونيتور ولا اجيب حاجه بتاعت اليوم، وبنقيس وبنشوف في اي حته. حد يناديني احس ان الواد ده سيانوتك، طب ما اطلع البتاع من الشنطه، واحنا شنطنا الستات يعني بيرحه، فنقدر نطلع فيها بلاوي مش هقول لك عن ده، انما نطلع من الشنطه ونقيس الهارت ريت ونقيس الساتوريشن، مفيش مشكله. يبقى انا اطمئنيت على ان التشخيص بتاعي في الاتجاه الصح. يعني هو دلوقتي الدنيا بقت سهله، الدنيا بقت سهله، مش زي ما اقدرش ادرس دلوقتي نفس الكلام اللي كنت بقوله زمان، لان دلوقتي كل واحد في ايده موبايل، والموبايل فيه واتساب، يعني هي تقدر توصل لي في ثانيه، وانت تقدري توصلي لي في ثانيه، وانت تقدري توصلي لي في ثانيه، وانت كلكم تقدروا توصلوا لنا وتاخدوا استشاره، وكلكم هتقدروا تقيسوا بالبالس اوكسيمتري في جيبك. اشمعنى ال 300 جنيه دي اللي هتحوشوها يعني؟ خلاص. يعني لازم نبقى نتكلم على مستوى اللي احنا فيه دلوقتي. بنشعر القصر العيني. خلاص بقى الدنيا اختلفت وبقت سهله، يعني بقت اسهل بكتير من قبل كده. وبعدين انا الاستشاره اللي بتجيلي بالواتساب انا ما اقدرش احاسبك، هي ببص الاقي في استشاره حالا دلوقتي. اذا كان العيان بقى يعمل السي بي سي ويبعتها لي على الواتساب. العيان اللي من السودان ده بتعمل التحليل وتبعت لي اللي هي عملته هناك. وبعدين لو انا ما رديتش في خلال يوم تتخانق انت وما بترديش ليه. يعني الواتساب دلوقتي عمل لنا مشكله، عمل لنا احنا كلنا الدكاتره مشكله، بقينا افيلابل لكل الناس. بس يجوا العياده ليه؟ تعالوا ليه بقى؟ لا تسوحني. بس لقيت حل ظريف. التحليل اللي انت عملته ده خلاص بيقول انك لازم تيجي اكشف عليك. emergency chest x-ray سهل، كلنا بنعرف نقرا chest خلاص. الايكوكارديوجرافي هيطلع لي الدايجنوزس. الفيوتشر يعني احنا في خلال 5 سنين ماكسيمم خلاص هتكون السماعه بتاعتك فيها ايكو، فلازم تعودوا عينيكوا على صور الهارت، عودوا عينيكوا على صور الهارت بالايكو، لان خلاص الدنيا اتطورت لدرجه ان السماعه هتبقى ايكو. هي دلوقتي ثمنها 10000 بس، الصين تعدي عليها بس. خلاص هتبقى ثمنها في الارض. انما هو ده دلوقتي الواقع اللي بيتعمل. المعارض بتاعت امريكا ان مفيش حاجه اسمها سماعه، خلاص بقت اولد فاشن. بقى السماعه دي اولد فاشن، بقى في جهاز ايكو في ايد كل مواطن، كل مواطن معاه جهاز ايكو. هتعودوا عليكم على صور على الاقل تقدر تطلع انا محتاج دكتور البيدياتريك كارديولوجي، لا ده الهارت اوكي خلاص مش مهم، لا انا محتاج الدكتور بتاع البيدياتريك كارديولوجي يجي لان انا شايفه، لا ده انا محتاج اعمل بيركارديوسينتيسيس، ده ايمرجنسي عندي بيركارديال افيوجن. فما عادش ده
in few years مش انتوا كلكم صغيرين هيبقى ده كله available ليكم زي ما ده available ليكم ب 300 جنيه ده available ليكم. عدينا على صور كتير في السينما. مش صور مفيش صور لا يا شيخ ده مش مهم شغال عندي. غبية قوي الاكستنشنز بتاعت الفيديوز بتاعت انا بنقيس الهارت السيستول والدايستول يفتح ويقفل يفتح ويقفل يفتح ويقفل فهي زجزاج كده. لو جالي السبتم ده ستريت اقلق ده مفيش كونتراكتيليتي كويسه انما العادي بتاعنا انها زجزاج زجزاج طالعه نازله. بس ده المايترال فلو بنقيسه ده الكونتراكتيليتي بنشوفها ده البلاد فلو في الارشز واضحه فكل حاجه في ثواني بتبان كل حاجه بمنتهى السهوله والسلاسه بتبان. طيب ايه هنعالج الهارت فيلير ده ازاي اللي احنا شخصناه؟ دايريتكس جمعهم على بعض دايريتكس لازكس الدكتون موديوريتك لازيلاكتون الدكتازايد كتير في السوق لما هنستعمل دايريتك صح؟ هنستعمل وان دايريتك ورياض. ايه تاني جنب الدايريتك؟ انوتروبس لو دايريتكس ما جابتش نتيجه لازم الجا لانوتروبس. ايه الانوتروبس اللي في السوق اللي انت تعرفيها؟ ها؟ ايوه جوبسن صح؟ كل دول انوتروبس. هيبقى قللنا البريلود باللازكس والالدكتون واخواته واولاد عمه. طب الافتر لود انزله بايه؟ بايه؟ ايوه ليس انهبيتورز ايه؟ مش سامعين؟ اللي هو ايه؟ زي ايه في الدواء؟ الدواء مش سامعة؟ يعني انت متأكد انك بتتكلم في الاطفال؟ لكن anyway احنا غالي قوي المذاكرة غالي مش كده؟ غالي قوي عندنا مش انت منين؟ من اليمن. المذاكرين غالي قوي فاحنا مش دارجينه عندنا يعني. احنا بندي الايس انهبيتورز هو ده اقصى حاجه نقدر طيب ندخل بقى على دايجنوزس جديد. شخصنا كونجستيف هارت فيلير وعالجناه. نشخص الشوك. هتشخص البيبي الصغير ده شوك ازاي؟ هتلاقي يفرق ليه؟ بريفرال ساينوزس الموتلي
السكين انا مش عارفه، مش باينه في الصوره قوي، بس السكين موتل كله كانه مربعات كده. خلاص يبقى ده بنقول للبيبي ده داخل في شوك. في مصر عندنا بتبقى سبتك شوك. اول ما نشوف المنظر ده يبقى في الغالبيه سبتك شوك. انما في بعض العيال بيبقوا ايه؟ سيفير اورتيك ستينوزس، نيونيت وجاي عنده سيفير اورتيك ستينوزس. خلاص ده بيجيب شكله فعلا كده موتل سكين وبلو بريفرنس. خلاص هايبوبلاستيك ليفت هارت نفس الحكايه، سيفير فواركتيشن نفس الحكايه. يعني السكه المسدوده دي هي اكتر عيان يجي لك في الرعايه بدري بشوك. لو ما عالجتوش هيقلب بسبتك، لانه هيلقط من عندك انت بقى كمان ميكروب. اللي ما اتعالجش ده هيقلب بعد كده بسبتك شوك. دول الشوك دول بيبقى مايلد ساينوزس، شالو رابيد بريدنج، الفيمورال بالسز ويك، انكريزد الفينس كونجستشن، شوك او سبسس. السبسس يعني النتائج بتاعتك، المعامل بتاعتك واضحه ان هو العيان مسبتك على الاخر وابتدى يتنفخ، بيبقى على الدم على السيرفو ابتدى يتنفخ. صح؟ مش هو ده البرزنتيشن بتاعهم؟ طيب اللي شوكت ده عشان عنده سيفير اورتيك ستينوزس اعمل له ايه؟ عنده كواركتيشن، عنده انترابتد ارش، عنده بلوى سودا. اللي شوكت ده وعنده بلوى سودا اديله ايه؟ هفتح البي دي ايه ليه؟ عشان اضمن ان رجليه تاخد دم. انا مش بفتحه عشان البلمونري، ده duct dependent systemic circulation. ده duct dependent systemic circulation اللي انتوا متعودين عليه duct dependent pulmonary circulation. لكن في الحالات دي بيبقى duct dependent systemic circulation. يعني انا بفتح الديسنج عشان ادفي رجليه، علشان رجليه يوصل لها دم، عشان رجليه ما تبقاش موتل، علشان الولد ما يبقاش ايه شكله شوك جامد كده. ساعات بحتاج اينوتروبيك سبورت، بس انا عارفه ان الاينوتروبس هنا مش هتسنده كويس، لان انا I'm whipping a dying horse. يعني هو اصلا مسدود السكه، فانا بضخ بجمد الضخه قصاد سده. خلاص فانا بس دي سنده، لكن ابقى عارفه ان انا معلاش بالاينوتروبس قوي، لانه السكه مسدوده يا عالم. اعلى بالاينوتروبس اعمل ايه يعني؟ خلاص يعني الاولى ان انا افتح السكه عن ان انا اعالج الاينوتروبس. الاولى ان انا اعالج الكوز. طيب اوعى تقول لي انها مش باينه. ده بقى التشخيص بتاعه ايه؟ شخصه. يعني قبل ما تنامي شخصه. دلوقتي ميعاد النوم، بس قبل ما تنامي شخصه. يا حاج مش اي حاجه تانية مضايقاكي؟ انا سامعه حد بيهمس بالدايجنوزز وهو على استحياء. الواد لونه عاجبك؟ عنده ايه؟ دوره، ساينوزز، شفايفه كحلي. هجيبهولك لون الاشارب ولا اعمل ايه انا؟ هو ده الساينوزز اللي انتوا بتشوفوه.